عندما تسحرت الأحلام وتراجعت شهية وشغف المشجعين ولم يعد معها إلى ذلك التيشيرت تحالي سندريلا مع ذلك الخف الذي كانت تخاف عليه من الاهتراء وهي بإمكانها انتعاله في أحلامها متى تشاء. ذلك هو نفس الحال بالنسبة لجماهير ليفربول قبل وصول الأشقر الألماني إلى الأنفيلد، وهو يعيش مرحلة من التذبذب في منطقة حدودية بين الأحلام والواقع والشك واليقين، فلا هو بالأعرج ولا بالسليم كحال أبو مرقال. وما هي إلا فترة زمنية محدودة حتى لحقت به الانتصارات مثل أورفيوس الذي لحقته الطيور والحيوانات وهو يعزف على الناي. أعاد القيصر كلوب هيبة الأمة الحمراء وأعاد سطوة الأنفيلد وأعاد ليفربول، وجعل من أيامه ربيعا بعدما عاش حفيف سقوط أوراق الخريف، فأشعل فتيل الدفء للمحبين بين ليالي الضباب واصطاد لهم عرائس البطولات بعدما فقدوا بريقها. فالنجاح يعدي تماما مثل الفشل يا سيد كلوب كما كنت تقول، والسعادة معدية مثل الشقاء، وحالك كشجرة التفاح التي لا تتنازل عن الإخضرار طوال العام. وأنا أتفرس طراوة نجاحك في أقدام لاعبيك وهمتك في وجوههم وهم يجوبون الملعب طولا وعرضا وكأن اليابسة لا تتسع إلا لأقدامهم. فبربك قل لي هل آذنتنا بالرحيل أم أنها مزحة؟ فقلبي الصغير لا يحتمل كل هذه التكاليف، وهل تطيق وداعا أيها الرجل؟ كيف نصدق هذا المشهد السينمائي الحزين في مدينة ليفربول؟ منذ البدء فقد فشلنا في مجاراة إيزابيل الليندي ونحن ندعي أننا أكثر رصانة وهدوءا ومجازفة في تحمل هذا الرهان. فأنت تدري يا سيد كلوب أن في كل احتفاء بالنسيان تحرشا بالذاكرة، وفي كل تجميل للفراق اشتهاء للقاء. لو طلب من العشاق أن يكتبوا لمن فارقوهم أول جملة تخطر ببالهم لبدأت 90% من الرسائل بكلمة اشتقته، ونحن سنشتاق إليك يا حبيب الأمة. فالعشاق لا يصححون لقلوبهم تدفقها الأول، وليس البلاغة والعاطفة ما يدهشها بل صدقها، فالدموع هي الحالة الضوئية التي نتقمصها، وهذه الأمطار هي زخات قلوبنا وما أصدقها حين أمطرت. فحق لنا ولهذه الجماهير وكل عشاق المستديرة أن ننشد بعد رحيلك. لن تسير وحدك يا مستر كلوب أينما رحل، والحناجر إن دققت فيما تهتف به لن تفهم شيئا سوى حشرجة المفارقين. وطالما غنوا لن تسير وحيدا، لكن أحدهم قرر أن يسير وحده. هنا روح ليفربول تفارق ليفربول، وهنا جزء من تاريخ ليفربول قرر أن يصبح ذكرى يودع قلبه. ليفربول يودع نبضه، يودع اليوم شيئا كبيرا من ليفربول. اللحظة التي تبكي الجميع، اللحظة التي كان يخشاها الجميع. هنا القلب ينفصل عن الجسد، هنا الروح تبتعد عن قلعة أنفيلد، هنا الطريق.